بعده ما بدك اخت او خي او غيرتي رايك؟ ما بدي اخت او خي. كل مرة زيت الموضوع، كل مرة زيت الموضوع، ما بدي العب معك. طيب تعي تعي شو بلاك، ليه انت ما بتحكي عربي؟ ليه؟ ما ناقص. شو؟ بحكي عربي، هلا شو عم بحكي؟ عربي. ليه بتضلك معصبة؟ أنا مش عصبة، أنا مشغولة، أنت معصبة مثلا. هلا la première question، مين تشبهي أكثر، نور أو جورج؟ هاي. نور. أنا؟ هاي لا. شو بتحبي أكثر شي بنونو؟ هيك يوي يوي، هيك يوي يوي، هيك يوي، أنت يوي. شو أحلى كلمة عندك؟ أبدا. شو؟ أبدا. Tu peux leur raconter، فيك تخبريهم امبارح شو كنت عم تخبريها لتيتا نانا وقت كنا عندها؟ اي yes، تبع البوليس. ايه قصة البوليس. ايه خبري يلا. okay، so اكلنا زبط لانه نور كان بدها تظهر، انا ما كان بدي اظهر. okay، انت قلتي لي بدك تظهري. لا. انت قلتي لي. okay. وكان في lockdown. ايه وظهرنا. okay. واكلنا زبط، للبوليس عيط علينا. عن جد؟ لا. بلا، واكلنا زبط خلص. ايه معلش، شو بيصير؟ ما بيصير. ناقص. شو؟ ناقص اكلنا زبط، شو بنعمل؟ بس to be fair، هو البوليس ما اكلنا نحن زبط، بس وقفنا على جنب. Sorry، اكلنا زبط ونص. لا. بلا. لا، شو يعني ونص؟ يعني ونص. شو يعني بس؟ بتعرفي ونص شو يعني. لا تشوف اذا حكيتيهم. بدك نمرة على الفهماتي هلا. Qu'est-ce qu'il y a؟ نونو وين كانت هلا؟ على شغل. على الشغل؟ ايه. اي شغل؟ Fashion week. Fashion شو؟ Fashion week. Okay، بتحبي انت fashion week؟ ابدا.